ايه ده؟ مين بيخبط؟ دكتور يا ولد، العيال جايين عشان يشوفوني. يشوفوكي؟ ايه ده؟ هما لسه ماشيين اصلا. في ايه؟ كنت يا ولد بتلم عشان ما تقولش البنت وتزعل وتاخد على خاطرها. جايه بيت ابوها. في ايه يا ولد؟ انت هتاكلها؟ احنا جينا يا خالد. جينا يا خالد. ايه ده انت ما رحتوش توحشونا؟ وحشتونا قوي الصراحه. طب عاملين ايه؟ جينا يا خالد. ده انا حر خالص. عايز اكل يا خالد. بس تاكلوا؟ انتوا لسه جايين. انت لحقت تجوع؟ ماما. ايه يا حبيبي، عايز ايه؟ هحضر للعيال لاختك الاكل، وانت يا اخويا شوف اي حاجه تصرف. ما تسيب عيال اختك ياكلوا. الله. خالو. ايه ده؟ الصوت ده جاي منين؟ صوت انا. صوتي انا. ايه ده انت؟ ده صوتك ده؟ اه صوتي انا. حول الله يا رب. ايه ده؟ انت اكيد تاني هنا. ماشي. انت عندك كام سنه؟ 15. 15؟ ايه يا والدي؟ ده شنبك ده ولا كارت فكه؟ بتعمل ايه مع العيال يا ولد؟ ما بعملش حاجه ياما. في ايه؟ هو مالك مستفرد بيهم كده ليه؟ لا اصل دول حبايبي حبايبي. بحسب انا داخله اكمل الغدا. ماشي. خد يا ولد من هنا. ايه ده؟